وعلى راسي، واللي صار اليوم كل فعل ردة فعل إله، واليوم عهد وبالعباس ابو فاضل طلقه واحدة ما تفرقني ولاية ما دامنا عدل. زين بس راح اقول لك شغله، راح اقول لك شغله، لو يطلع جميل الحاتم دقيقة واحدة، اسمع رخصتكم خلصونا، دقيقة واحدة ما اعطيها بعنوان لو باسم شيخ لو باسم سيد لو عطوه لو هزم. انا بالنسبة لي على عيني وعلى راسي، بالنسبة لي. نعم قلت لسيدنا الوقت ضيق شيخنا، بس خلينا نكمل. تنتهي مدتني واحنا بالنسبة لنا بالقانون وياهم القانون يدور عليهم. ثق بمحمد راح اقول لك شغله، باكر الظهر عندي اجتماع وبعاد نحدده، نزل بيان ويا شيوخ عشاير عتاب العموم راح يقعدون يقررون، ولا انا اطلع من الطريق ولا اخواني يطلعون من الطريق، هاي عربنا وهذول اخواننا. زين بس ثق بمحمد الولاية بامان، واللي يريد يطلع الشغلة خليه يطلع، واللي يريد يفتح محله خليه يطلع، واللي يريد يداوم يطلع لوظيفته. زين وهذا كلام مشدود عليه رايه العباس. هذا الكلام اللي حكيته انا يخص ابناء المدينة كلها ما عدا الحرب. صلى على محمد وآل محمد.